مساء الخير متابعينا الأعزاء، وأهلا وسهلا فيكم في أولى حلقات سلسلة التحليل الأساسي التي أقدمها إليكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لدى مجموعة سليم لخدمات المتداولين. التحليل الأساسي في سوق العملات يعتمد على دراسة الاقتصاد الكلي، إذ يمثل الحالة الاقتصادية لدولة ما من خلال قوة أو ضعف العملة، والتي تشكل بالتالي مرآة لقوة أو ضعف الاقتصاد المحلي. فكلما كان الاقتصاد ثابت وقوي تزداد العملة المحلية للبلاد قوة وصلابة، والعكس صحيح. يعتمد التحليل الأساسي على عدة عوامل تؤثر في الأوضاع الاقتصادية للدولة وعلى قوى عرض وطلب عملة البلاد، وذلك من خلال قياس حالة النمو الاقتصادي والتضخم ومعدلات الفائدة والقدرات الصناعية والخدمية وسوق العمل ومعدلات البطالة والاستقرار السياسي للدولة. من خلال مجموعة سليم يتم متابعة أهم محركات الأسواق العالمية التي تؤثر على تحركات العملات وتحركات أسواق النفط وسوق الذهب. في هذا الفيديو سنستعرض أهم البيانات الاقتصادية التي تؤثر على تحركات الدولار الأمريكي مقابل سلة من العملات العالمية. أول بيان ويعتبر المحرك الأساسي للدولار وإلى أي عملة عالمية هو قرار الفائدة الصادر عن البنوك المركزية. بالنسبة للدولار يعتبر البنك المركزي الفيدرالي أو ما يعرف بالاحتياطي الفيدرالي هو من أكبر المؤسسات المالية وزنا في العالم من حيث القوة والتأثير من خلال سياسته، حيث يتم متابعة قراراته بصورة تفصيلية وبكل حذر من قبل المستثمرين في العالم، وأي تغيير قد يطرأ على السياسة النقدية الخاصة به تؤثر على الأسواق العالمية بأكمله. تعتبر تصريحات رئيس الفيدرالي جيروم باول مهمة جدا لأنها تحدث تقلبات سعرية لأزواج العملات حسب ما يتضمن حديثه من تلميحات أو تصريحات حول الدولار الأمريكي. في الآونة الأخيرة شهدنا تصريحات لأعضاء الفيدرالي بالاستمرار في تشديد السياسة النقدية لمواجهة كباح التضخم المرتفع، وهو ما أعطى للدولار قوة مستمرة رغم بعض سلبية البيانات. البيان التالي وهو مؤشر أسعار المستهلكين أو ما يعرف ببيانات التضخم. هذا البيان هو عبارة عن الارتفاع العام بالأسعار من وجهة نظر المستهلك الذي يقدم على شراء السلع والخدمات، بمعنى عدم توفر القدرة الشرائية. يعتبر مؤشر أساسي لتحديد التضخم، وكرد فعل طبيعي يقدم البنك المركزي برفع معدلات الفائدة حتى تتجه السيولة للبنوك، وأسعار الفائدة المرتفعة تجذب الاستثمار الأجنبي ويزيد الطلب على عملة البلاد. لذلك حال صدور بيانات التضخم مرتفعة يكون ذلك إيجابي للدولار الأمريكي، وحال كانت سلبية تؤثر سلبا على عملة البلاد. بمعنى آخر، إذا كان الدولار عملة أساس في الزوج على سبيل المثال الدولار الكندي وظهرت بيانات التضخم مرتفعة، فإن ذلك يدعم هذا الزوج للاتجاه شمالا وأخذ صفقة شراء. أما في حال الدولار كان عملة ثانوية كما هو الحال في زوج الاسترليني دولار على سبيل المثال، وكانت البيانات الصادرة إيجابية وداعمة للدولار، يتم أخذ صفقة بيع أي الاتجاه جنوبا. البيان الثالث معدل البطالة، يقيس عدد الأشخاص العاطلين عن العمل أو الذين يطالبون بالتأمين للمرة الأولى. كلما ارتفعت معدلات البطالة كلما أثر ذلك سلبا على الاقتصاد المحلي، وبالتالي سلبا على عملة البلاد، لأنه بينخفض أو كاد ينعدم الطلب على المنتج المحلي، وبالتالي ينخفض الاستهلاك ويقل الطلب على عملة البلاد. صدرت بيانات معدلات البطالة وكانت القراءات أعلى من المتوقع تكون سلبية وأقل من المتوقع تكون إيجابية لعملة البلاد. البيان الرابع مبيعات التجزئة وتحديدا الشهرية، يقيس إجمالي مبيعات السلع لدى تجار التجزئة، ويعتبر هذا المؤشر من أهم مؤشرات إنفاق المستهلكين، لأنه حال ارتفاع المبيعات يترتب عليها زيادة الطلب على الإنتاج المحلي، وهذا يدل على صحة اقتصاد البلاد. قراءات أعلى من المتوقع تكون إيجابية للدولار الأمريكي وأقل تؤخذ على أنها سلبية. سنستكمل بإذنه تعالى باقي محركات الدولار الأمريكي ولكن في فيديوهات تالية إن شاء الله. أشكركم على حسن وطيب المتابعة. كنت معكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لدى مجموعة سليم.